La ilaha illallah hadisina Shehu Barhamu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الله لا إله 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 إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق الناصر بالله على آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حضرتك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم